السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله إخوتي الكرام. هناك سائل أو أخ يطلب مني لماذا تعلمهم سورة البقرة فقط؟ لماذا لا تحثهم على قراءة القرآن كاملا؟ لماذا تجزئ فطبعا أنا جاوبت: أنا لم أنهى الناس عن قراءة كل القرآن، لم أنهاهم، ولكني أمتثل لأوامر رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما قال: بلغوا عني ولو آية. لكن إذا بدي أبلغ آية فعلي أن آتي بكل أركان الآية، ماذا وجدت من هذه الآية حتى أبلغها. ما بينفع أنك أقول لك اقرأ البقرة هكذا أو اقرأ سورة قاف هكذا أو أي شيء. لازم يكون عندي حقيقة مما وجدت من قراءة هذه الآية أو عملت بهذه الآية. إذا أخذت حديث لرسول الله، حديث واحد لرسول الله، وحققته على نفسي، عشته من باب إلزموا الاستغفار، من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. فما بينفع إن أنا أقول لشخص إنه هذا الحديث فقط، لازم أقول له ماذا وجدت من هذا الحديث، ومتى يبدأ عطاء الله بهذا الحديث، وما هي مراحل هذا الحديث. شو بدي أشوف أول شيء عندما ألزم الاستغفار، وثانيا وثالثا وكم المدة، وما هي الصيغة مثلا، وماذا وجدت من هذا الاستغفار. كما قال الإمام أحمد الخباز عندما سمعه يستغفر ويستغفر ويستغفر، فقال له: يا رجل، وماذا وجدت من هذا الاستغفار؟ نعم، وأنت ماذا وجدت من قراءتك لكتاب الله؟ لأن الله جل في علاه يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. طيب، هل نحن نعيش الحياة الطيبة؟ بالله عليك، بحلفك يمين أن تقول الحق إذا أنت عن جد بتعيش الحياة الطيبة التي ملؤها الرضا، التي كما بيّنت الآية. طيب، إذا لم تعيش هذه الآية أين الخلل؟ نعم، هنا يأتي دور بلغوا عني ولو آية. ماذا وجدنا من سورة البقرة؟ طبعا أنا لم أنهاك عن قراءة كل القرآن وأن تصلي على رسول الله وأن تستغفر وأن تفعل ما تفعل، لكن خذ التخصص اللي بتتعلم. الطبيب عندما يتعلم طب شيخوخة، بأخذ الشيخوخة، كل أمراض الشيخوخة، ما بأخذ كل الأمراض. الآن هو يريد أن يتخصص، فكل شيء بخص الشيخوخة ويتعلمه، يعطيه حقه في التعليم، حقه الكامل. نعم، فنحن كنا نقرأ كل القرآن، وكنا نستغفر ونصلي على رسول الله ونقوم الليل ونسبح ونصلي ونتصدق وكل شيء، لكن صراحة لم نجد من عبادتنا شيء إلا الذل والهوان والتيه والتخبط. وشوف، هاي أمة الإسلام في ذيل الأمم لا تهتدي السبيل. طيب، ماذا تفعل هذه الآية فيه؟ شو ممكن أنه يحدث لي عندما أعيش آية؟ هذه الآية إن عشتها، قال رسول الله: اقرأوا البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. طيب، الحديث بمعاني الكلمات له معنى، مبين واضح، ما في حاجة لتفسير، ما في حاجة. ربما إذا بدك تفسر البطلة هم السحرة مثلا، هذا التفسير الذي فسره. لكن السؤال عندما أخذ سورة البقرة محمل الجد وأكررها يوميا، هل هذا فقط ما سأجد؟ أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. ما معنى تركها حسرة؟ ما معنى أخذها بركة؟ ما معنى؟ ما الذي سأجده عندما ألزم قراءة سورة البقرة؟ فقد لزمت، وإن حفظ لكتاب الله، عشان نبين، فالكلام لا يأتي من فراغ. إن حفظ لكتاب الله، أخذوا البقرة وهم يحفظونها، وهم يحفظون كل كتاب الله. تعرف حافظ كتاب الله يردد كل كتاب الله، فهو مجبور يردد عشان يحافظ على حفظه. لكن ماذا فعلت فيه سورة البقرة؟ هذا الذي أنت لا تعرفه، أنت تتكلم من باب الظن. هكذا علموك، لأنهم لا يعرفوا ما معنى سورة البقرة وهذا الحديث: بلغوا عني ولو آية. لو كل واحد منا تخصص في آية، هذا لا ينهاك أنك تقرأ كل كتاب الله. لو كل واحد منا تخصص في آية، والله لما ضعنا، لما تهنا، لسدنا العالم، والله لعرفنا الله واستجاب الله، وعرفنا لماذا لا يستجيب الله. الموضوع مش إني أحفظ كتاب الله وأردده وأجمع حسنات، الموضوع أكبر من هذا بكثير جدا جدا جدا. هذا ما فعل رسول الله ل13 عام. ماذا عملت يا رسول الله؟
علم علم أصحابه التوحيد. علم أصحابه التوحيد، مش المكتوب بالكتب. هذا المكتوب بالكتب ما ينفعنيش بشيء، ولا ينفعني ولا بشيء، ولا بشيء. أنا أعرف أشياء كثيرة ولكن لا أستطيع تنفيذها. وأنا أشرك بالليل والنهار، والأمة تشرك بالليل والنهار، وتنسب فضل الله عليها لغير الله، وتسرق وتزني وتكذب وتأخذ القروض الربوية. والله لو كانت حقيقة التوحيد في قلوبهم ما فعلوا كل هذه الأفاعيل. نعم. الشاهد هنا إن من خلال حفظ كتاب الله لم أعرف الله جل في علاه. لم أعرف الله. شو يعني أعرف الله؟ يعني مستجاب الدعاء، يعني في لي بيني وبين الله سر. هل لك سر عند الله؟ بينك أنت وبين الله، في إشي بينك وبين الله. نعم. هل عندك قبول؟ هل عندك استجابة الدعاء؟ هل عندك رضا؟ هل عندك يعني متوكل حق التوكل؟ دعنا من الكلام الفارغ الذي أقول فيه الحمد لله وأنا كل سخط. دعنا من هذه الترهات. هذا كله كلام لا يرضاه الله، عشان هيك إحنا كذابين. نحن نكذب عندما نقول الحمد لله وملء السخط. لا أهتدي، مديون، تعبان في هذه الدنيا. كيف حالك أبو أحمد؟ والله الحمد لله. يا أخي هالوضع هذا إلى متى؟ يا أخي هيك بده يضل الأمة الإسلام إلى متى؟ يعني بدأت أشكي وأنا بقول الحمد لله. يعني تيجي لي أنت من باب لا يحمد على مكروه سواه. لا، أنت كل حياتك بدك تبقى في هذا. ليش؟ لأن الله الذي يعذبك ويمنعك. فماذا وجدت أنا من بلغوا عني ولو آية؟ ماذا وجدت من سورة البقرة؟ أو الله بيعذبك على سلوكك. ما أنت كنت من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. بالله عليك تفعل هذا الأمر من باب إنك أنت لما بتأمرني بأمر أنت تأتيه. هل أنت على خلق حسن؟ فيش عندك حسد؟ فيش عندك حقد؟ تأمر بالمعروف، تحب الخير للمسلمين، بتحب تشوف المسلمين كلهن أغنياء، كلهن ما شاء الله. أم إن إذا واحد تقدمك في العلم أنت بتهزه، أو تقدمك في أي شيء في المال تحسده؟ طيب كيف أنا بدي أعيش هذه الحقيقة إني أنا أنجد كما يريد الله؟ كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. مع إن حفظ لكتاب الله، ما هو لم يجدوا، ما إن بيرددوا كل يوم كتاب الله. لكن الذين رددوا سورة البقرة وجدوا الخلق الحسن. ليش؟ وكأن سورة البقرة تركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. فالحسرة هي في كل شيء ستبقى في تيه، مش مهتدي سبيل، إنسان حسود، غير راضي عن رزقك، أسئلة لا تنتهي في راسك، مش عارف كيف تتوكل. هل إذا فتحت 10 مصالح إني أنا بصير مليونير؟ هل إني يعني كيف أحرر رزقي؟ لماذا رزقي الله كتبه في كتب رزقي، فلماذا أنا أفتح 10 محلات إذا كان رزقي مكتوب في بطن أمي؟ ليش مش محل واحد يكفيني، صنعة واحدة؟ لماذا أنا بشتغل 20 ساعة باليوم ولا أهتدي وما فيش فلوس وأموري تعبانة؟ لماذا أنا مديون؟ لماذا أنا مسحور؟ لماذا؟ هذا كله سورة البقرة ستحلقه من رأسك وستؤدبك وتربيك التربية الحسنة. سورة البقرة ستلبسك ثوب التقوى، ثوب الفهم، ثوب الحكمة. كيف؟ أنت بتقرأ وهي تفعل. أنا باخذ قرص دواء لتنظيم ضغط الدم، ما أنا بعرف شو بيعمل الدواء، أنا باخذ قرص الدواء وهو بيعمل بفضل الله طبعا. وانا فقط بقرأ سورة البقرة. ما هني قرأوا، ما هني حفظة، مع ان ملايين حفظت كتاب الله. اين الاخلاق الحسنة؟ لما بيجي حافظ كتاب الله وبيكتب لك انا لا استطيع على سورة البقرة ان اكررها كثير، ويكرر كل القرآن، لانه الشياطين وقرينك لا يستطيع لسورة البقرة ان تكررها، فهي ستطرد هذه الشياطين وتطرد كل فكر ضال مضل في راسك، ستصبح عندك جواب من عند الله، لأن سورة البقرة فيها التقوى. عندما تتقي الله واتقوا الله ويعلمكم الله. فهذا لا يدل انك انت تهجر القرآن مثلا، بس الهجر مش اني انا اقرأ كل يوم جزء واختمه ب3 ايام. الهجر ان اقوم بما امرني الله،
أن لا أهجر ما أمرني الله. نعم، أهم إلي من إني أردد كلمات الله، وكل يوم أنا عندي قرض ربوي، وكل يوم عندي أنا لا زلت بالعري تبعي، لا زلت بالغيبة والنميمة، زلت بالسب والشتم وقطيعة الأرحام، وأنا كل الآيات أقرأها وأمر عليها مر الكرام. إيش أنت؟ قال أنا محافظ على وردي، أنا لا أهجر القرآن. أنت أكبر هاجر للقرآن أخي الكريم، أنت أكبر هاجر. أنت كل يوم ولا تقربوا الزنا، وأنت تقرب الزنا في إباحيات وسقطات. ولا تقربوا يا أيها الذين آمنوا ذروا ما بقي من الربا، وأنا عندي قرض ربوي لا أستطيع بدون قرض ربوي. نعم، إن الله لا يحب الجهر من القول. لا، أنا أشهر وأنا معزل على الدنيا، وأنا كل شيء أمرني الله. نعم. وبالوالدين إحسانا، أنت قاطع رحمك. نعم، كل الأشياء اللي أمرك الله بها وأنت تقرأها وترددها، أنت هاجرها وبتفكر إنك فقط بدك تردد القرآن. ما قلت لك ما تردد القرآن وتاخذ مرة بالشهر، ما قلت لك، لكن ده فهمك إياته مزبوط. هيك بتفهموا مع سورة البقرة، بتفهموا إنك مش تهجر أوامر الله، تعمل ما تشاء، تعبد الله على هواك، وبالآخر أنت مش هاجر. أي هاجر أخي الكريم؟ كل يوم بتقرأ التعليمات في كل السور، تعليمات الله جل في علاه، ولا كأنك قرأت شيء. لكان مش هيحجي عليك انك انت تقرأ اوامر الله ولا تنفذها. ايوه، ابليس مرة واحد قال له اسجد لآدم، قال له لم اكن لاسجد. انت شو بيقول لك ربنا؟ كم امر امرك الله لا تأتيه. طب انا كيف بدي اتي؟ ما انا عندي نفس امارة بالسوء والشيطان يأمرني بالفحشاء. يا عمي، هي سورة البقرة قرص الدواء اللي قلنا لك، بنظم ضغط الدم، بنظم لك الأسئلة، بنظم لك الأولويات، بنظم لك كل شيء، بصير عندك حكمة، بصير عندك فهم. يعني بنفع معي كل اللغات، وأنا معيش اللغة العربية عشان أقرأ كتاب الله. حافظ 10 لغات بس، لكني لازم عشان تفهم كتاب الله بدك سورة البقرة، عشان تنفذ أوامر الله بدك سورة البقرة. اقرأوا البقرة، ما حددها مرة ولا 10، مطلقة. فالرسول عليه السلام عندما قال أخذها بركة وتركها حسرة، ستتحسر إذا تركتها أخي الكريم. فما الموضوع إنك أنت فقط تأتي كل بركة. بدي أنا أجاد لك، أنا بدي أجاد لك، حتى شوف شو البركة اللي أنت وجدتها في قراءة كتاب الله. حط لي حقيقة على وجه الأرض، اعطيني حقيقة ملموسة. ليش أنت بيتك أنت مديون ومسحور ومهموم ومكروب وأنت تقرأ كتاب الله؟ في خلل، صح ولا لا؟ لا يمكن. أنت تعمل صالح وتظن أنك تعمل صالح. من الذي سيحفظ لي ديني من الزلل وأن ظني إني ويحسبون أنهم مهتدون؟ مين؟ إنها سورة البقرة أخي الكريم، مش أنا ولا شيء. أنا بدون سورة البقرة صفر، أنا أقلكم. بدون سورة البقرة أنا ولا شيء. مش معناها أنا شيء الآن، أنا ولا مرة زكيت نفسي، لكن أنا ببين لك من كتم علم ألجمه الله بلجام النار يوم القيامة. فأنا ببين لك ماذا وجدت من سورة البقرة عندما أكثرت. اقرأوا. انت بتفوت بمواضيع ثانية ملهاش علاقة في القراءة، وانت بتفوت بموضوع التنظير. انت انسان منظر. لما انا بجيب لك شهادة حفظ كتاب الله، ماذا وجدوا بقراءة سورة البقرة؟ هم حفظها بالقراءات ال10، والقصص تنزل تباعا وآلاف القصص. ما فيش يعني خلص بتكش خلص. ما بدك تفهم الموضوع. مش جمع حسنات. بينفعش انت فقط تجمع حسنات وانت لا تعرف الله. ما بينفع اخي الكريم، ما بينفع. عشان تخاف الله بدك تعرفه. كيف يعني اعرفه؟ يعني الله بالسماء، يعني اردد اسماء الله الحسنى صرت اعرفه؟ كل اللي تعلمته بده اعادة تعليم. لكل اللي تعلمته نظري لا يطبق على الارض. تقرأ أحاديث الرحم عندما اشتكت، قال لها الله جل في علا
من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته. شو بتفهم؟ بتلاقيه معادي امه وابوه او اخوته او رحمه، معاديهن كلياتهم. طب ليه؟ الشيطان يأمرهم بالفحشاء. طيب كيف بدي اسيطر على الشيطان والنفس الاماره بالسوء وظلني اشكي ما هو اخوي المجرم؟ كيف؟ هذا اللي بدنا نفهمك اياه، بدكش تفهمه. بدك تظلك هيك سرحان. يعرف الله جل في علاه من خلال حديث واحد، ويعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم بصدق قوله من حديث واحد. إذا عشنا الحديث الواحد هذا انتقلنا من قول قاله رسول الله إلى حقيقة نراها بأم أعيننا، حقيقة ملموسة. عمي مش بدي أصدق الله جل في علاه ما منعنا أن نرى. إذا الأنبياء طلبوا من الله أن يروا، قال أرني كيف تحيي الموتى، قال أرني أنظر إليك. نعم، فنحن أولى من إن نشوف آيات حسية. فهذا التضليل والتغطاي، أنك تغطي على خليك هيك الجمال، لا تعرف الله وبتبيع الله بكل دقيقة. نعم، كذب. أمي في ذيل الأمم تاهت، فتاوى بدون علم. ما حدا هنا بالدين بيقول بعرفش، كله بيعرف. بالهندسة بقول لك لا أنا بعرفش، بالدين كله بيعرف. لازم نعرف كيف نتعامل مع الله، ولا يمكن أن يثبت ديننا بدون سورة البقرة. لا يمكن، لأن سورة البقرة فيها الأخلاق الحسنة، فيها إنك تبطل. ستصبح زاهد في هذه الدنيا، ستصبح زاهد فيما عندي، ستصبح تحب إني أنا شريت سيارة تقول لي مبروك يا محمد، ستحب إني إذا طلعت درس والناس انبسطت عليه والناس أخذت بما أقول، ستقول ما شاء الله عليك أبو أحمد، الله يفتح عليك ويزيدك إن شاء الله يا رب. نعم، سندل الناس على أبو أحمد. مش لا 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 لا, لا. هذا بده يبين يرتفع على رؤوسنا، هذا يسبقنا. حسدا من عند أنفسهم. يعني اليوم بسمع فلان الفلاني مثلا متعلم خطيب، كلامه ما شاء الله، سؤال الواحد يكفيني هذا السؤال. عندما سمعت محاضرة ذاك الشيخ أو تلك المعلمة أو أي منبر تكلم، هل أخذت ما قال وبدأت تفعل شيء جديد في حياتك؟ هل أثر بك أن تغير شيء، ولا طربت والله زي المغني والله صوته جميل ما شاء الله، صوته بتطرب، وانت بتطرب كمان لمفردات اللغة العربية وللكلام المنمق الجميل، القواعد هكذا. أنا ما بعرفش قواعد على فضلي يعني، بس عشان أعرفك. أنا تنقلت في عدة لغات. أنا من الداخل الفلسطيني تعلمت في مدارسهم في الداخل هنا من التاسع إلى 12، ثم خرجت إلى الولايات المتحدة الأمريكية وعشت هناك 5 سنوات، ثم رجعت إلى هنا. لكن إذا أنا تسمع خطبة كاملة وما يتخذني إني أعمل شيء، والله هذه هي المضيعة للوقت، هذه مضيعة للوقت. وهذا اسمه علم، يعني لا أريده، لا أحتاجه، ومش بحاجة أكون مثلك، ولا بدي أكون زيك. ما بدي أكون زيك. إذا أنا لا أؤثر ولا أغير ولا أبدل، إذا أنا يعني اعتليت منصب إني يكون صاحب منبر ولا أؤثر بالمصلين الذين عندي أو الذين أحاضر فيهم، يعني مثلا بالتربية بأي عمل، أو معلم المدرسة الذي أولاد صفه ساقطين، اللي بيعلمن ساقطين. ما أي معلم هذا أخي الكريم؟ أولاد الصف ساقطين، كلهم ساقطين. أمي ساقطة، نحن أمي ساقطة بذيل الأمم. لا يؤبه بنا، لا يؤبه بنا، لا يعني يستشيرون بشيء، يأمروننا أمرا. لكن عندما نتوب إلى الله سيتولى أمرنا الله، سيخوفهم الله منا، سيصلح البطانة، سيصلح كل شيء. الله إن تبنا
ولا نبقى بالتنظير. دائما دائما قل للشخص الذي تنصحه، قل له أنا أصلي ووجدت من صلاتي كذا. نعم إحنا نصلي، لكن الصلاة هي قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. أفلح، أنت فالح في كل شيء مطلقة. أنت فالح، أمورك فالحة، ولا أنت غرقان بالربا يا رسول الله أن تصوم النهار وتقوم الليل لكنها تؤذي جيرانك في لسانك قال لا خير فيها في النار. الموضوع أخي الكريم هي ليست إني أن أقرأ كل القرآن وأحفظ كل القرآن وأحفظ كل الأحاديث وأحفظ كل شيء وبالآخر أنا كذاب، وبالآخر أنا مرابي، وبالآخر أنا سيء الخلق، وبالآخر أنا أغتاب، وبالآخر أنا حاسد، وبالآخر أنا لا أستطيع أن أمر بالمعروف ولا أنهى عن المنكر ولا بحبك ولا بتحبني. أين الخلق إذا أنا لم أصبح في كل تعليمي هذا مراية لدين الله، مرآة لدين الله. الله لا يريد هذا الشيء، ما كاش شيء عند الله. الله يبارك فيكم والله يرضى عليكم. إن شاء الله تكون إنك فهمت إنه أفردنا في هذا الموضوع تقريبا 500 حلقة عن سورة البقرة. عسى أن تأخذ وتسمع ما هي سورة البقرة. هاي سيارة، أنا جالس في السيارة، في لها مفتاح السيارة، سيارة جميلة ولكن لها مفتاح واحد. إذا ضاع المفتاح خلص كب السيارة. مش معناه يعني بطلنا نفهم كيف بطلت تمشي السيارة، بطلت تنفع السيارة. ومفتاح العلم هو سورة البقرة. الاستغفار مفتاح الدنيا وخزائن الله، ومفتاح العلم والمعرفة والإيمان والتقوى والحكمة هو سورة البقرة. لما بتعيش الآية بتعرف الحقيقة. لما تبقى في التنظير ستبقى فقط في الجدال، جدال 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 جدال. انت معلم مدرسة، طلاب المدرسة ساقطين، فيش عندك ولا طالب معه علامة، كلهم ساقطين، ما إلك تكلمني ولا بحرف، تنحى جانبا. لما يكون طلاب الصف عندك ناجحين وهم من الأوائل وكلهم يعني مؤهلين إنه يدخلوا الجامعات، نعم تعال كلمني، تعال قل لي طريقة تعليمك، كيف علمتنا هذول الطلاب حتى يعني بدأوا يكونوا قادة في هذه الأمة. الفعل الذي تفعله في سورة البقرة لا يفعله شيء من كتاب الله ولا من أحاديث رسول الله. الفعل الذي تفعله يكفيك هذا الحديث أخذها بركة وتركها حسرة، حسرة بتكفيك حسرة ولا تستطيعها البطلة. وبطل نعم هم الصحراء، وكل شيء باطل في هذه الدنيا لا يجتمع مع سورة البقرة، مع قارئ سورة البقرة. بلا خاصية، كيف بدنا نعرف الله؟ يعني الأكل هو طعمة واحدة كل حديث له طعمته، كل آية لها طعمتها، بس عيشها، اعطيها حقها، وفي لها حقها بأيامها بلياليها. تأخذ أوراد، بتعدد أوراد، ليه أنت مدجون يا أخي؟ ما أنت بتعمل عملا صالحا فلنحيينه حياة طيبة. أنت بتعدد أوراد، تقرأ قرآن وأنت بتعمل كل، لماذا أنت هيك؟ ما سألتش حالك هذا السؤال ولا مرة خطر على بالك؟ هذا الذي نتكلم عنه تقريبا 1000 حلقة عن الاستغفار لوحده، وهذا زمن نتكلم عن الاستغفار. المذنب ليس له عند الله شيء حتى يتوب، حتى يتوب. كل الأحاديث اللي فيها عن الذنوب كلها غلط، كلها غلط. طلع الأمي، طلع حالك، طلع أولادك، طلع زوجتك، طلع جيرانك، انظر من حولك، انظر يعني والعياذ بالله. انت عندما يقول لك ان انت في بلاء، وكأنه فلان عنده سرطان وبأخذ حبوب مسكن، والسرطان يتفشى ويتفشى ويتفشى ويتفشى. لو قالوا لا هو عندك مرض سرطان لاستأصله وخلصنا، لكن قالوا له انت اصبر، هذا فقط اوجاع خارجية، ما فيش، كل واحد عنده هيك، نحن كلنا في بلاء، الله يبتلي. يبتلي الزاني، يبتلي الذي مرابي، هل يبتلي الإباحيات، أصحاب الإباحيات وذنوب الخلوات، أم هم تحت العقاب؟ حط الإصبع على الجرح بتوي. وبسورة البقرة ستضع الإصبع على الجرح بسورة البقرة، بتفهم السورة. سورة البقرة فهم،
بتفهم الصورة، بتفهم ليش إنه رزقك هكذا، لماذا، وما العمل، شو نعمل، كيف الله بيرضى عنا، وكيف كل الأعمال، ونراقب الله. بصيرة بصيرة بصيرة، سورة البقرة بصيرة بتضوي لك كل شيء. الله يبارك فيكم ويرضى عليكم. اقبلوا، عيشوا، ثم ما تركنا بفضل الله، طبعا كل الفضل لله. إن كان حافظ لكتاب الله، إن كان مدرسين في المسجد النبوي لأحاديث، إن كان مشايخ، إن كان دراسات علوم شرعية عليا، نزلنا قصصهم. إن كان طلاق، إن كان زواج، إن كان صغار، إن كان كبار، إن كان أمراض. البيبي مريض، إمتى تستغفر يشفى الصغير. سورة البقرة تعيد أمور، ترتب أمور، بفضل الله. مع أن ما تركنا عبادة في الماضي، لكن ما اهتدينا. لكن الحمد لله رب العالمين، عندما لزمنا الاستغفار تغير الحال. عندما أخذنا سورة البقرة انقلبت أخلاقنا يا أخي. صرنا على، الحمد لله، يعني على خلق مراقبين لله، مش كذابين. القليل لا أكذب على نفسي. أقل ما فيها ما بكذب على نفسي إني أنا عامل حالي شيخ وأنا كذاب. أنا مش شيخ، أنا بحبش حتى هاي الكلمة ما بحبهاش صراحة. أنا أقول لي عم أبو أحمد بارك الله فيك إذا أنا أكبر منك سن، وإذا جيلي قل لي أبو أحمد أو محمد حجازي. بصراحة والله لا أحب هذه الكلمة. ف خلينا نكون صادقين مع أنفسنا. يعني أعرف إن الله يراني، ومش عمال أمثل، مش عمال أكذب، وأنت بتهمنيش. اللي بيهمني هو الله. فمش بفرجيك وجهي إني أنا ذو الخلق الحسن، وإذا خلوت أنا والعياذ بالله أنجز الناس. القليل الصدق، واحد الصادق يصدق الله، يصدق نفسه، يعيش مع نفسه حقيقة، يعرف لماذا هو هكذا ويبدأ يصلح. أما يظل ببغى يكرر ما قالوا له. اقرأ كل القرآن، بدك تقرأ القرآن كمان كله بدك تطبقه أخي الكريم، بدك تطبقه، مش فقط تمر مر الكرام. ما قلت لك لا تقرأ، لكن اقرأ وطبق. ولن تستطيع أن تطبق إلا مع سورة البقرة. هذا هو بيت القصيد. سورة البقرة تأخذك إلى التطبيق، إلى الامتثال لأوامر الله التي بسببها يعاقبك الله. أنت لا تمتثل فالله يعاقب ويعاقب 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 وأنت لا تهتدي. كيف الخلاص؟ شيطان يعدك الفقر ويأمرك بالفحشاء، يأمرك بالربا، يأمرك بالزنا، يأمرك بالغناء. ما كل الناس بترابي، يعني هو أنت الأخير. روح يا زلمي، خلينا نتكلم، خلينا نكيف، خلينا نأرجل، خلينا نشيش، خلينا نلعب، نمزح لنا شوي هكذا، وكأنك أنت سيد الدنيا. وأنت والله ما بيطلع لنا نتنفس. أقسم بالله يعني النفس كثير على أمة الإسلام في هذا الزمن. وبتطلع يعني والعياذ بالله أصابنا كما أصاب العاهرة، يفعل بها وتخرج تضحك. هذا ما أصابنا في هذا الزمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.